السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ جايبلكم النهاردة طريقة شوربة السيفود الخطيرة، طريقة تعجبكم جدا. بصوا يا بنات، في طريقتين لشوربة السيفود، في طريقة بالكريمة اللباني وباللبن وبالدقيق والكلام دوا، وفي الطريقة التانية من غير الكريمة اللباني للجماعة اللي ما بيحبوش الكريمة اللباني فيها، والجماعة اللي عندهم حساسية الألبان. الطريقة دي هتعجبكم، سهلة وبسيطة جدا والمتوفر عندك، يعني مش شرط تروحي تجيبي كل حاجه بتاعت شوربه السيفود اللي موجود عندك. تمام. معانا بتجيبي الكميه اللي انت عايزاها كندوفلي، تمام، ولازم تجيبيه طازه عشان ما يبقاش مفرغ من جوه وفاضي. تمام. الجمبري بتمسكيه بتجيبيه تنضفيه كويس وتغسليه وتشيلي الحاجات اللي بتبقى طالعه منه كده. عاوزه تشيلي منه الراس بتشيليها، مش عاوزه مفيش مشكله. بتجيبي السمك، اي سمك عاوزاه وتقطعيه، بتعمليه فيليه. تمام، تقطعيه مكعبات. بتجيبي بصلايه تقطعيها 4/4، وهقول لكم بنقطعها كده ليه. وطماطمايه بتقطعيها برده نفس النظام، 4 فصوص توم. تمام. جزرايه بتقطعيها 4/4 برده. التوابل بتاعتنا، معلقه كبيره بابريكا، معلقه ربع معلقه صغيره سماق على كبابه صيني، على اللي هي الخلطه اللي انا قلت لكم عليها، ربع معلقه صغيره فلفل اسود، بصل بودر نص معلقه، توم بودر نص معلقه، ربع معلقه كمون، نص معلقه كزبره، شويه سكر، فصين مستكه، فصين حبهان، وشويه كمون، ربع معلقه كمون. وهوريكم هنعملها ازاي. بنات، حطينا ميه تغلي على النار. انا يا جماعه بسلق الاول الكندوفلي، تمام، عشان بيبقى فيه رمله من جوه، فما ينفعش اللي احنا نسويه كده على طول. بسلقه الاول، طبعا بعد ما يتغسل كويس بمسكه وبسلقه. تمام اهو. وهننزل بيه بالكميه اللي احنا جايبينها، اللي هو يتفتح بس، وهنطفي عليه وهوريهولكم هنعمل ازاي. ادي يا بنات اهو زي ما انتم شايفين. بصوا بعد ما الجندوفلي اتفتح هنغسله واوريهولكم هنعمله ازاي. يا بنات، فصصنا الكميه كلها بعد ما سلقناها، وهقول لكم انا بفصصها ليه، ما بسويهاش بالقوقعه ذات نفسها. بصوا يا بنات، ادي واحده من الوحدات لقيت فيها كده اهوت الحاجات دي. ينفع اللي احنا نسويها على النار، احنا مش عاوزين شو خلاص، احنا عاوزين حاجه نظيفه لاولادنا ويستمتعوا بيها. فيا ريت تمسكوه بعد ما يتسلق وتفصصوه. تمام. وادي اهو، وهنسويه على كده مفيش مشكله، يعني مش شرط الشكل يعني. وخلي كام واحده نظيفه تزوقي بيها وخلاص في الاخر. وهوريكم بقى هنعمله ازاي. يا بنات، جبنا حله ونزلنا بيها بشويه زيت. عاوزه تحطي زبده مفيش مشكله، بس انا هحط زيت. تمام. تنزلي فصين المستكه وفصين الحبهان. تمام اهو، شويه. تمام. تروح نازله بالجمبري عليه، اهو يتشوح. تمام. هننزل بالكندوفلي. نديله تشويحه كده واوريهولكم. يا بنات، نزلنا بالتوابل. تمام. ودي يا بنات فصوص الثوم مسكناها شقيناها من النص كده. تمام، مش هنقطعها. تمام. وهننزل بالجزر، وهتحطي البصل، بصلايه. عاوزه اقول لكم احنا بنحط البصلايه والطماطمايه كده يا بنات عشان لما بعد ما الشوربه تستوي وخلاص
هنشيل البصلايه وهنشيل الطماطمايه عشان تدي الطبق يبقى منظره حلو، ما يبقاش فيه بصل متقطع والكلام دوت، يبقى شكله شيك. تمام. وهننزل بالطماطمايه وهنقلب وهنجهز ميه سخنه نديها تشويحتين كده وهننزل بيها وهوريها لكم. بنات معلش نسيت اقول لكم، هننزل بالسمك وهنديله تقلبتين، مش هنقلب كتير عشان السمك ما يتهريش مننا. تمام. والسمك حطيناه اخر حاجه عشان انتوا عارفين اللي هو بيستوي بسرعه يعني. هنسيبها شويه وهننزل بالميه السخنه. ادوا بنات اهي زي ما انتوا شايفين بتغلي واديناها تشويحتين، هننزل عليها بالميه السخنه. وخلي بالكم شوربه السي فود بتستوي بسرعه، ما بتاخدش وقت على النار. تمام. وهنحط الملح وهنشوفها اول ما هتستوي بقى هنطفي وهوريها لكم بقى في طريقه التقديم بتاعتها. ادي يا بنات بعد ما غرفناه بصوا، ادي الجمبري وطبعا السمك تحت والجندوفلي بعد ما سلقناه شايفين، والليمون طبعا للي عاوز يعصر عليه بتعصري عادي اهو. حاجه كده وهم، والقيمه الغذائيه بتاعتها مفيده جدا للاولاد ولكل الاسره. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس وشير ولايك للفيديو، ويا بنات يا ريت شير عشان القناه تكبر بيكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.